3 মিনিট হয়ে কাটিয়ে দিতে দেখেন। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ। نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اسمي محمد মুক্তা আক্তার أبي محمد مفضل حسين أنا تلميذة هذا المدرسة اسمه مدرستنا النور كريمية هرجري دهر ঢাকা أنا تلميذة هذا المدرسة مدرسة جميلة اقرأ في هذا المدرسة قرآن اللغة العربية والبنغالية والإنجليزية والحديث مدرسة المعلم ماهر جدا أطلب العلم في المدرسة لأن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة السلام عليكم ورحمة الله